مستر 3 بي. طلعت بي. تمام. شوف برضه حل عام صح ولا غلط. اوكي. طبعا هو مديني بارامتريك ايكويشنز، فالمفروض نعمل سمبليفاي برضه الاول، ولا ايه رايكم؟ بالتالي ممكن نعمل سمبليفاي لو مسكت الفيرست ايكويشن. اوكي، عملت بارتول بوث سايدز. يعني الفيرست ايكويشن هي عندي المفروض اكس سكوير بلس واي سكوير equals t plus t power of negative 1 or to both sides. expansion بتاع البراكت ده يطلع 3 terms هم x power 4 2x squared y squared plus y power 4 equals expansion بتاع البراكت ده برضه المفروض 3 terms t squared plus 2 times first times second. first times second هيبقى 1 عشان t times t power negative 1 هي الريسيبكال بتاعها اللي هو المفروض يبقى 1 times 2 يبقى 2 plus t power negative 2. متهيألي كده انا في الايكويشن نمبر 2 x باور 4 بلس y باور 4 equal t سكويرد بلس t باور نيجاتيف 2. فهعمل سبستيوشن ب x باور 4 بلس y باور 4 t سكويرد بلس t باور نيجاتيف 2. t سكويرد 2x سكوير y سكوير بلس t باور نيجاتيف 2 equals t سكويرد بلس 2 بلس t باور نيجاتيف 2. كده طبعا هنكنسل t سكوير اللي موجوده في الرايت مع t سكوير موجوده في الليفت. t باور نيجاتيف 2 الموجوده في الليفت مع t باور نيجاتيف 2 الموجوده في الرايت. وبعد كده نعمل both sides divided by 2 بقت x square y square equals 1. يعني ال y square equals x power of negative 2 عشان وديت x square الناحية التانية بالديفايدد. فيبقى عندي بعد كده هو الديريفيتيف بقى ل both sides يبقى 2y dy over dx equal negative 2x x power of negative 2x power of negative 3. negative 2x power of negative 3. طبعا ال 2 تتكنسل مع ال 2 وديفايدد باي، ولا هو عايز y dy over dx؟ هو عايز y برايم. يبقى المفروض نسيب الواي دي زي ما هي، بس نعمل جاست ديفايدد باي 2 فتطلع فعلا نيجاتيف x باور 3 اللي هي لتر بي. الله ينور عليك يا عمرو. واحده كمان. حد عنده سؤال الاول يا شباب؟ حد عنده اي سؤال الاول؟ طيب. لا. اللي بعدها.
مستر هتطلع بيه. تطلع بي. طيب ده رأي عمرو، تعال نشوف كده رأي عمرو كده صح ولا لا يا شباب. خلي بالك ان اتش and جي دولت are two differential functions، يعني هما الاثنين functions. يعني g ده h is a function of x and h also is as a function of x. اوكي كده. relationship between them ان they are multiplicative inverse. صح كده؟ يعني المفروض انا عندي ان هو جي اتش equals 1 مع g equals 1 over h، يبقى g times h equals a 1. عملت both sides times h. طبعا لما اجي اعمل derivative للليفت هاند سايد دوت طبعا برودكت رول، يبقى عندي g برايم times h plus h برايم times g equals derivative 1 بكام؟ 0. يعني برضو g برايم times h بقت equal negative h برايم times g. طب ما تيجي نعمل هنا divided by g، يبقى الرايت هاند سايد برضه الليفت هاند سايد divided by g، وبالمره الليفت هاند سايد divided by h، يبقى الرايت هاند سايد هو كمان divided by h عشان يجيب له عايزه. وكان عايز h برايم اوفر h. اوكي. فطبعا هنا يبقى g برايم اوفر g، والناحيه الثانيه h برايم اوفر h وفي نيجاتيف، يبقى النيجاتيف دي ممكن نوديها الناحيه الثانيه، بقت h برايم اوفر h اللي هو كان عايزها هتبقى ايكوال نيجاتيف g برايم اوفر g. نيجاتيف g برايم اوفر g يعني لتر c. تمام كده يا شباب؟ ها حد عنده سؤال؟ طيب واحده كمان. سهله جدا، يعني بتاع الدقيقه. مستر المسألة اللي قبليها ما ينفعش أقول إن جي إيكوال اتش باور نيجاتيف 1 واشتغل بالمعادلة دي على مثال. ينفع طبعا ينفع، ويطلع معاك نفس الحل. اه طيب ينفع ليه لا؟
ها طيب نيجي بالنسبه لديت طبعا. طلعت ايه الحل؟ حد طلعها؟ حد طلع الحل بتاع ديت؟ طيب هو مدينا النهارده اصلا دي واي اوفر دي اكس ايكوال بي. دي واي اوفر دي اكس ايكوال بي. دي سكوير واي، خدت بالك التو هنا فين؟ على الدي. يبقى ده بالنسبه لي انا هعمل ديريفيتيف تاني مره وريسبكت مين؟ وريسبكت تو اكس. يبقى هنعمل هنا دي باي دي اكس في الليفت، يبقى دي باي دي اكس للرايت. ده يبقى دي سكوير واي اوفر دي اكس سكوير اللي هو كان عايز يجيبها، بتيكوال دي بي اوفر دي اكس. ده المفروض الحل بتاعها، بس واضح جدا ان الحل ده مش موجود في التشويسز. طيب يبقى دي بي دي اكس زي ما احنا عارفين، لو انا عملت تايمز دي واي اب دي واي داون كده عملت تايمز 1، يبقى كده ما عملتش حاجه. بالنسبه للاثنين موجودين في الدومينيتور دول بينهم مالتبلاي، ممكن يبدلوا مكان بعض ولا لا؟ اكيد ممكن يبدلوا مكان بعض. يعني فتبقى دي واي اوفر الدي اكس دي بي بقت اوفر الدي واي، والدي واي اوفر دي اكس هو كان مداني في الجيفن ايكوال بي، يبقى نشيل دي واي اوفر دي اكس ونحط مكانها بي، بقت بي دي بي اوفر دي واي. فيبقى الحل بتاعي لتر بي. رايت تشويس لتر بي. تمام كده يا شباب؟ حد عنده اي كومنت على الكلام ده؟ اوكي اللي بعده. هجيب لكم بقى التشويسز.
طيب برضو نفس الكلام، هو لو ربنا قدرنا ونقدر نعمل سمبليفاي قبل الديريفيتيف هنعمل سمبليفاي قبل الديريفيتيف. فانا هعمل تايمز الكونجيجيت بتاع الدومينيتور، يعني هعمل تايمز 1، يبقى انا عندي 1 روت اكس سكويرد بلس اي سكويرد بلس روت اكس سكويرد بلس بي سكويرد تايمز الكونجيجيت اللي هو يبقى روت اكس سكويرد بلس اي سكويرد ماينس روت اكس سكويرد بلس بي سكويرد اب اند داون، عشان يبقى كده عملنا تايمز 1. بقت الاف اوف اكس ايكوالز طبعا 1 تايمز البراكت اللي هناك دوت هيبقى زي ما هو روت اكس سكوير بلس اي سكوير ماينس روت اكس سكوير بلس بي سكوير اوفر دول طبعا عشان كونجيجيت فبيطلع طبعا الفيرست تيرم باور 2، فالباور 2 هيكنسل الروت بقت اكس سكوير بلس اي سكوير ماينس السكند تيرم باور 2 اللي هو برضه لما نعمل ده باور 2 الروت هيكنسل بقت اكس سكوير بلس بي سكوير. طبعا لما ندخل الماينس على البراكت التاني ده اكس سكوير تحت تتكنسل، هيفضل الدينومينيتور بتاعنا مين؟ اي سكوير ماينس بي سكوير. طبعا زي ما انتم شايفين ده كونستانت ما فيهوش اكس فري اوف اكس، يعني ممكن اخلي ده كده كوفيشنت وهنا يبقى عندي براكت اكس سكوير بلس اي سكوير باور 1 هاف ماينس تاني زيه اكس سكوير بلس بي سكوير باور 1 هاف. كده احنا جاهزين نجيب الاف برايم. يبقى اف برايم اوف اكس ايكوالز طبعا 1 اوفر اي سكوير ماينس بي سكوير ده كونستانت هيفضل زي ما هو بره براكت كانه كوفيشنت للبراكت. نعمل ديريفيتيف لكل ترم جوه براكت بقى. يبقى عندي ال1 هاف هينزل يبقى اكس سكوير بلس اي سكوير باور نيجاتيف 1 هاف، ما ننساش ديريفيتيف inside the bracket يبقى 2x، بعد كده ماينس second bracket برضه باور 1 هاف هينزل x سكوير بلس b سكوير يبقى باور of نيجاتيف 1 هاف، برضه derivative inside the bracket يبقى 2x. واضح جدا ان ال 2 هتتكنسل مع ال 1 هاف، وهنا برضه السكند تيرم ال 2 هتتكنسل مع ال 1 هاف، وممكن ناخد الاكس كون فاكتور تايمز الكوفيشنت اللي بره بقت x اوفر a سكوير ماينس b سكوير، وهيفضل جوه براكت 1 اوفر عشان نبقى الباور بالنيجاتيف هننزله تحت في الدومينيتور. طبعا باور 1 هاف اصله كان روت اكس سكوير بلس a سكوير ماينس نفس الكلام بالنسبه للسكند تيرم يبقى 1 اوفر روت اكس سكوير بلس بي سكوير. ده اف برايم اوف اكس. يا ترى هو نفس الفورم موجود في التشويسز ولا في اختلاف؟ بالتالي لتر ايه نفس الفورم، يبقى الرايت انسر لتر ايه. شغال يا جماعه كده؟ حد عنده اي سؤال؟ حد عنده اي سؤال يا شباب؟ لا تمام.